هذا اكو زلمة عربي قاعد بالقرايه مال ابا عبد الله، وسمع الملا يسولف على بطولات الحسين وبطولات العباس، ارتاح. لغاد قال انقتل العباس، لغاد قال انقتل الحسين، استهضم الزلمة، لغاد قال انسبت زينب، استهضم الزلمة. قام على المومن القاعد يقرا على الحسين، قال لنا تمنيت حاضر والاولاد وياي، ونغط بالفشق نتحزم وحفاي، الشمر من كونه زلمة انا تمنيت حاضر والاولاد وياي، ونغط بالفشق نتحزم وحفاي، الشمر من كونه زلمة يوقف على الماي لو شاف اخمسها على متونيه، الشمر من كونه زلمة يوقف، انا تمنيت حاضر والاولاد وياي، ونغط بالفشق نتحزم وحفاي، الشمر من كونه زلمة يوقف على الماي لو شاف اخمسها على متوني، انا المومن ذبحني وروحي يجويها، قال حسين وحده وقلت راعيها، بس من قال زينب قوطره وبيها قلت الطف مال ام حديبه، بس من قال انا المومن ذبحني وروحي يجويها، قال حسين وحده وقلت راعيها، بس من قال زينب قوطره وبيها قلت الطف مال ام حديبه، اهلو غاد بيدي وهيج دمي يفور، الا على حس زينب من تريد الثور، مو خيمة بعد، مو خيمة بعد ما حد يوج بخور، مو خيمة بعد، مو خيمة بعد ما حد يوج بخور، لو عتل متمريح بيها لركلها لشرطها مذنب، لو حسين انجاس واللي ينشدنا قلة خزرة العباس، تيهم داوية وتاخذ قلوب الناس، وابن ام منها يضم روحه، لو عطست السودة وزبرت بيهم عود دروحهم خليها تحميهم، لما الحسين كوني يقل لي خليهم انترست قاعد طف غلوفه، لما الحسين كوني يقل لي خليهم انترست قاعد طف غلوفه، واخاف بكتر خيم اقعد وتتشيها، مثل لون العبي سودا جانيها، اتفقه بلا سبي حطوا حبل بيها، هم زين تضيع ويا العيلة، اتفقه بلا سبي حطوا حبل بيها، هم زين تضيع ويا العيلة، وانا ادرب رقية رايح تعزها، لان مثل التراج تحس ركايزها، وانا ادرب رقية رايح تعزها، لان مثل التراج تحس ركايزها، بس خايف تجي وتقوم وتهزها، الحمالة قماط تحس بيها، بس انا اعتقد اي شيلة ارميها اذا عباس يركض راح يجسيها، بس انا اعتقد اي شيلة ارميها اذا عباس يركض راح يجزيها، وهو بهذا الوقت، بهذا الوقت، وهو بهذا الوقت، بهذا الوقت غلق سراقيها وكم تفقم صفنة هالشارع.